السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله. عبد القادر بومن، تلات يوم 13/10/1956، جديدة، نهار خرجات المدونة، كان بغى يخوي البلاد، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكبر ساعة في حياته. حجة أنا في الكوزينة. السلامة. الله يسلمك. كوزربتي غير شوية، يلا لقيتيني قطعت مع مراد سول عليك. كنت غندخل اليوم. قال لك شكيدير مع هذيك الجنية ديال مراته اللي هزا ديما قنان في هذا السماء. شو ما عليك، هي بحال بنتنا ومغلية في ولدك وعاجبها الطاليان. تصلتها مولفة حتى بسحي ليقة. الله يستر. حجة واش غادي نبقاو غير على الهضرة؟ صار لي راه كيغرغرو. واش طيب ديال الغدا؟
الله يبارك واجد. شنو طيبتي شنو طيبتي؟ تفهم الله وصل يديك وهنا معك. أجي دوري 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 زيدي دوري وقفي. زينيتي خلاصيني راك برك من الطمز. والله ما كنت نطمز عليك بالله. القادر لك ما تشرفتي غير ولي فيك النبان. الشفايا انا وياك. حاجة ما كاينش بحال الماكلة ديال الدار. زيدي شوية الملحة زيدي. ما مزياناش كلكم. راه ما تسوساش من طنجة زيدينا الملحة. والله يهديك. كي جاك الكادر؟ منين كيخدم هادشي؟ سهلة. ردي بالها مصفر واحد. سمعي؟ دابا بشوية. هادي لو بغيتي تطحني بها الدجاج والحب. كتفكرها في كرشك. يا ودي الله يهديك الحاجة راه كنفكر في دوك الصبيعات في دوك البوينينات. هادي شوف. جهدي فيها الجوج. سمعي جهدة هذه الطحنة بين اللوز والقرداح بغيتي تسكتيها من جوج لواحد من واحد لاش اصبر ما كطحنش بنادم. تبارك عليك من الماكلة. حاجة حاجة هذه الطنجة ماشي حاجة. وانت اش كديري دابا؟ تغسل المواعن وتطلقي المواعن من توك الفراق شو عمرنا برات ديالها تاهي. الله يهديك. وما عنديش عشرة ديال ليدي ماري شحال والفك ديال النقير. الو خليك معايا خليك. الو كنسمعك. ايه قلت لك ما عمرك تعيطي عليا مازال هنا. شتو غابل قلت لك شتو غابل واش كنهضر بالشينويه؟ انا عيط عليك صافي يلا قطعي يلا. I'm
كنبغيك كاع ما كنلقاك. خويا الصيادة أدخل روح، أنا هنا أنا هنا، حلوا عينيكم. أبا خويا الرئيس أتقني، شاف شاف هنا، شاف أنا قدامكم هكاك هكاك خويا الرئيس، زيد لقدام زيد، كتسوق مزيان هكاك هكاك، زيد لي شال عندي هكاك، هادي ما يتسالك، كتسوق مزيان الرئيس، قرب زيد زيد على الرئيس، زيد على الرئيس، زيد على الرئيس، مالكم رجعتو؟ كيف لكم السردي البقاع المواد الروك، انا ما باتش لكم وما رئيس ما والو، ولا عطيكم شي قلبة صيادة ديال والو ديال والو، عميان عورين، والله يبكي عليكم، والله يبكي عليكم، والله حسن. شنو ارجع اللور، ارجع اللور، كضرب عليا القصة ديالك يا الشيخة، باغي الدار، يلا زيد، بارك الله حبيبي، يلا، قلت لك زيد، زيد، يلا قلت لك زيد، شكرا.
سرحي عوناتك، عيشي الحياة، هذه هي الحياة. يا رب أنا شي ديروا لي عمكم، أنا كدير غير الخير. لا صاحبتي ماكا ما تعيقيش، حيا الفولار. لا هيك انا غير انا وياك، بغيتي نشوف السن تديرو ديك الدولات اه ديرو مره جوج المرات الا بغيتي الشعر يكون طويل وقوي ثلاث المرات. كنتي تخلي راسو مغطي تبارك الله عليك وعلى الفهمات ديالك. واش ما كتسمعيش كيغوتو طلق حلقو للسما؟ السيد اللي داز كون شافو كون جينا فيها. الله يرحمك، هذا البلان راه درناه ثلاثه بينا وانت كنتي متفقه عليه، دابا بلا ما تعصبيني. واخا
داكشي اللي كنديرو فيه سميتو جريمه. دابا مالكي كتقفق فيه؟ الا ما قدرتيش تشوفي باقا ويضر كيتمحل عطيني ابتسام. انا راني قاده بسوقي. هذا ما فيه حتى واحد ولا تعمل لك العينين. لا طلع عطاه دابا بدينا خصنا نكملوا وما بقاش هضره مليكه. دابا عرفت على حقيقتك مزيان. بقى فيك مليكه داك التبهدل والغدر والدل وكتضربك عليه النفس. اه كذب عليا وضحك عليا ولكن هذاك بويت ولادي وراجلي. فين غادا؟ غادي نعتقو ومن اليوم ما تعرفيني ما نعرفك. مليكة تقربي ليه ندفنك حداه. ما غاديش تدخل عيني. بحالكم اللي طيحوا الدل على العيالات. انت اللي طيحتي الدل على راسك اللي وافقتي تزوجي براجل كبر منك وملي عرفتي نتزوج بجوج عيالات قبل منك جاك السعر. قولي اللي بغيتي اللي بردي على راسك. انا راني عارف اش كندير. إيك ما عجبك صحتك شنو دابا مليكة؟ بغيتي تخوي بينا؟ صافي؟ ها؟ شي بس مبي عندك الحق حقك عبد القادر ما دار والو غير تزوج بثلاثة عيالات ما خصنيش نعذبو وما يستاهلش يموت. خصك تمشي معاه. Thank you.
يسميك عبد القادر، انت خصهم يسميوك سي سيد. ثلاثة ديال التجويجات وحدة ما كتعرف الأخرى. طالع انت هو المعلم في الفيلم كله. اش دارت ليك الحاجة مسكينة؟ حياتها كلها وهي خدامة عند رجليك. جازيتيها بالخيانة. وملك الله يرحمها؟ اسكت لنفرع مك ماتك ما بقيتش هضر. سكت. اش درت ليك انايا؟ حيت درت فيك الثقة من النهار الاول حتى واحد ما حملك. خايب شارف هارف اش بغيتيه؟ انا دايره فيها امرأة بغيت راجل يكون في جنابي. درتيني بسطام الحكومة ولد الحرام تصفصخ فيا. كلمة واحدة ولد نقول كلمة واحدة كلمة واحدة يلا اضربني سمعني شوف ها هو ضرب عندك الحق كلكم عندكم الحق والله العظيم هادشي اللي درتو ليا كان مستاهل كيفاش نمزح انا وضح حرام انا ما نسواش والله والله انا زعما هو برافو عليك ابو مشتاق اللي بنت ساك اللي درتو ليا هادشي مشتاق عيشوا بخير وانين وانا نيتي حسنة ولكن راه ما عندك ساد ما عندكش الزهر عيالاتك بجوج جمعوا عندي في الصالون جاو باش يتهلاو في السالف وانت راك عارف الصالون بلا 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 ما تقاضاوش بقينا راسنا ثلاثة بينا مجوجين بكمارة واحدة أفكام هدا والعيالات أنا تنعرف راجلي مسكين تكرفيس وتمارة والطرقان والعروقات ديما مسكين مسافر أنا اللي غنتهلا فيه وأنا اللي غندير البحر يشم الهوا ويشد اللوين تبرونزا وعلى حسابي بحال ديما البحر القادر هو القاضي بيناتنا حيت ما فيه لا حنين لا رحيم ما تيشفقش وما فيه لا شوى ولا وصفة انتم راكم غالطين فيا الا كان شي واحد عايش في المحنه راه هو انا كنسافر بالكاميو
كنضرب الطرقان كتقرم فيا الشمس كنتحارب مع العديان ديال الحرفه باش نجيب لكم الفلوس وتاكلوا وتشربوا وتبرعوا مع راسكم. هذيك الحاجه ما لهاش خاصه، ها تحمد الله وتشكروا اللي انا قابل عليها وهي بيريمي. وديك المعلمه المعقده خسرت عليها زباله ديال الفلوس باش نحيدها من راس الجبل لوحه في المدينه، ها هذا هو الخير ديالي ياك ها بشرى. والله العظيم الا انت هي الطب في العيالات ديالي وحق سيدي ربي. نسيت يا بشرى، ها هي مات الزوينين، هي مات الحلوه، ساريت بك المغرب واوروبا. ها بشرى بشرى، نسيتي نهار سافرنا السفره الاخرى المربيه، ها وقلت لك الحوت ديال البحر الابيض المتوسط عمر شي واحد ماكله حتى انا وكراري بك بحال ام بيبي، ها وكنخليك ديما على خاطرك ياك. ها قطيطه خرجيني من الحق. انا دابا غنمشي واش تصطاد دماغي، بغيت ننعس ونعقل عليه. غنخليك ناس هنا، صباح الخير. اجينا فين غاديه؟ اجي انت لهنا وهي انت اجي قلت الحرام خرجيني من الحفره. مال باباكم اش خاصكم اش ناقصكم؟ ها ها انتوما العيالات عندكم الراجل يدخل عليكم بالشريكه ياك؟ يا موتوا بالغدين موتوا بالفقيس شرا عطانا اربعه. يلا انا راجل قد على 20 شغلكم انتوما اكو عباد الله والعيالات افتوني والعيالات ويلي يا خلوه ويلي بخدمات يا ويلي يا ويلي الماء بغيت الماء بغيت جغيمة ديال الماء عليك. أعطيني كاس الماء. شكون اللي ضربني؟ ما ضربك حد، كنتي ناعس وضربتي راسك مع الحيط. لا ما كنتش كنحلم، داكشي كان بالصح. دفنوني تحت التراب. ولا شكون اللي غادي يدفنك؟ تنقول لك ما تبقاش تنعس تحت الشجر، كتضربك الشمس للراس وكتبدا تغلي بحال شي اومليت. بيتك نوض راه بارد.
مالو؟ أندرا ما قلنا باقي. صاحب راسه مسكين كيحلم. شوفي صبري لي واحد السيمانة وما تصبر لي بلان آخر. رخصوا على الرجاء عقل واحد الشهر. دوزي لي دوزي لي يا مليكة. يلا الحاجة باي باي سلامة. تليفون بيناتنا والله يهمك.